لما قتل عثمان بن عفان بويع علي بن أبي طالب للخلافة بالمدينة المنورة في اليوم التالي من الحادثة، فبايعه جميع من كان في المدينة من الصحابة والتابعين والثوار. يروى أنه كان كارها للخلافة في البداية، واقترح أن يكون وزيرا أو مستشارا، إلا أن بعض الصحابة حاولوا إقناعه فضلا عن تأييد الثوار له. ويروي ابن خلدون والطبري أنه ارتضى تولي الخلافة خشية حدوث شقاق بين المسلمين. يروى أن أول من بايع كان طلحة والزبير، وفي تاريخ الطبري أول من بايع مالك الأشتر النخعي. وتقول بعض المصادر أن أقارب عثمان الأمويين لم يبايعوا علي وتوجهوا إلى الشام، كما تقول أن بعض المصادر الصحابة مثل سعد بن أبي وقاص وعبد الله بن عمر وغيرهم لم يبايعوا بالولاء، ولكن تعهدوا بعدم الانقلاب ضده. وحول صلاته على عثمان يختلف المؤرخون أيضا، وتذكر بعض المصادر التاريخية أن جماعة من الصحابة استأذنوا عليا لدفنه، ولكن من المؤرخين من ذكره ضمن من شاركوا في تشييعه والصلاة عليه ومراسم دفنه، ولكن البعض الآخر لم يذكره ضمنهم، حتى أن بعض الروايات لا تذكر استئذان علي في دفنه. وهكذا استلم علي الحكم خلفا لعثمان في وقت كانت الدولة الإسلامية حينئذ تمتد من المرتفعات الإيرانية شرقا إلى مصر غربا، بالإضافة لشبه الجزيرة العربية بالكامل وبعض المناطق غير المستقرة على الأطراف. منذ اللحظة الأولى في خلافته أعلن علي أنه سيطبق مبادئ الإسلام وترسيخ العدل والمساواة بين الجميع بلا تفضيل أو تمييز، كما صرحوا بأنه سيسترجع كل الأموال التي اقتطعها عثمان لأقاربه والمقربين له من بيت المال. أمر علي بعزل الولاة الذين عينهم عثمان، تعيين ولاة آخرين يثق بهم، مخالفا بذلك نصيحة بعض الصحابة مثل ابن عباس والمغيرة بن شعبة الذين نصحوه بالتروي في اتخاذ القرار. أرسل علي عثمان بن حنيف الأنصاري بدلا عن عبد الله بن عامر البصرة بحسب الطبري وابن آثير. وفي البداية والنهاية أنه أرسل سمرة بن جندب، وعلى الكوفة أرسل عمارة بن شهاب بدلا عن أبي موسى الأشعري، وعلى اليمن عبيد الله بن عباس بدلا عن يعلى بن منبه، وعلى مصر قيس بن سعد بن عبادة بدلا عن عبد الله بن سعد بن أبي السرح، وعلى الشام سهل بن حنيف بدلا عن معاوية بن أبي سفيان. بعد استلامه الحكم ببضعة أشهر وقعت معركة الجمل التي كانت خصومه فيها طلحة والزبير، ومعهما عائشة بنت أبي بكر زوجة محمد صلى الله عليه وسلم، الذين طالبوا بالقصاص من قتلة عثمان، رغم تشكيك البعض في مصداقية هذا الادعاء، حيث تقول روايات أنهما حرضا على قتله. لذلك يعتقد البعض أن أغراضهما من وراء مقاتلة علي هو تحقيق أطماع سياسية، خاصة مع ادعائهما المبايعة مكرهين وهروبهما إلى مكة، بالإضافة إلى تصريح أسامة بن زيد بأنهما بايعا كارهين. ويقال كذلك لأن عليا رفض توليتهما البصرة والكوفة، حيث طلب منه الولاية لكنه أبقاهما معه كمستشارين. بعدها طلبوا السماح لهم بالذهاب إلى مكة لأداء العمرة، فسمح لهما، وحين ذهب التقيا عائشة وقرروا المسير إلى البصرة رافعين شعار الانتقام بعثمان. فصاروا من مكة إلى البصرة ب10,000 مقاتل، وتحرك إليهم علي ولقيهم على مشارف البصرة. ويذكر ابن كثير أنهم انطلقوا إلى البصرة وكان علي بالمدينة عازما على الذهاب إلى الشام لقتال معاوية، فغير وجهته إلى البصرة واستخلف علي المدينة تمام بن عباس، وعلى مكة قتم بن العباس. وحين وصل أرسل عمار بن ياسر إلى أهل الكوفة يستنفرهم للقتال، فانضم منهم الكثير إلى جيش علي وفقا للطبري. تختلف الروايات حول وقائع المعركة، لكنها انتهت بمقتل طلحة والزبير وانتصار علي وعودة عائشة إلى المدينة. وحول سبب عدم قيام علي بالاقتصاص من قتلة عثمان،
البعض يرى أنه كان صعبا لاختلاط القتلة بجيش ومؤيدي علي الذي لم يكن لديه ما يكفي من القوة والسيطرة الكافية لتطبيق الحد، فانتظر حتى تهدأ الفتنة. وهذا ما قاله علي لطلحة والزبير في بعض الروايات. قام علي بعد معركة الجمل بنقل عاصمة الخلافة من المدينة إلى الكوفة نظرا لموقعها الاستراتيجي الذي يتوسط أراضي الدولة الإسلامية آنذاك لكثرة مؤيديه هناك. كان معاوية بن أبي سفيان والي الشام في عهد عثمان قد أعلن رفضه تنفيذ قرار العزل، كما امتنع عن تقديم البيعة لعلي وطالب بالثأر لابن عمه عثمان. ويشكك أيضا الكثيرون في أهداف معاوية المعلنة، حيث يرون معارضته كانت لأطماع سياسية. حين انتهى علي من معركة الجمل توجه إلى الكوفة ودخلها في 12 من رجب 36 هجرية، ثم أرسل جرير بن عبد الله إلى معاوية يدعوه للمبايعة والطاعة، لكن معاوية رفض المبايعة إلا بعد الاقتصاص من قتلة عثمان. عاد الرسول إلى علي برفض معاوية، فتوجه علي بجيشه إلى الشام، وعسكر الجيشان حين التقيا بموقع يسمى صافين، ثم بدأت مفاوضات بين الطرفين عبر الرسائل، واستمرت لمدة 100 يوم لكنها لم تأتي بنتيجة. فبدأت مناوشات بين الجيشين أسفرت عن قتال استمر لمدة أسبوع فيما يعرف بمعركة صفين. بدأ جيش علي على مشارف الانتصار، وجيش معاوية على وشك الهزيمة، فاقترح عمرو بن العاص وكان في جيش معاوية عمل حيلة، وهي أن يقوم الجنود برفع المصاحف على أسنة الرماح مطالبين بالتحكيم وفقا للشريعة الإسلامية. يقول ابن خلدون أن علي حذر المسلمين من الخديعة، إلا أن جماعة ممن صاروا فيما بعد من الخوارج أصروا على القبول بالتحكيم وهددوه بالقتل، ووافق بعد إلحاح منهم. وعندما أرادوا حكما اختاروا أبي موسى الأشعري، لكن علي رفضه لعدم ثقته به وتخليه عنه فيما سبق. رشح الأشتر النخعي، إلا أنهم رفضوه واستقر الأمر على الأشعري. رفض جنود علي من الخوارج التحكيم، معتبرين أن معاوية كافر بخروجه عن طاعة الخليفة الشرعي، وبهذا يجب قتله. واعتبروا التحكيم خروج عن حكم الله والاحتكام بحكم البشر، رغم أن تأكيد بعض المؤرخين على أنهم من رشحوه، فذهبوا لعلي يستتيبوه ويحثوه على قتال معاوية ونقض اتفاق التحكيم، لكنه رفض، مما أدى إلى انسحاب الخوارج من جيش علي. وأورد ابن كثير في رواية تقول أن علي وافق على التحكيم وعارضه بعض الناس. في هذه الأثناء اختار معاوية عمرو بن العاص حكما من طرفه، كان الحكم من طرف علي وأبو موسى الأشعري، واجتمع الحكمان لإيجاد حل للنزاع، ودار بينهما جدال طويل، واتفقا في النهاية على خلع معاوية وعلى ترك الأمر للمسلمين لاختيار خليفة غيرهما. فخرج الحكمان للناس لإعلان النتيجة التي توصلا إليها، فأعلن أبو موسى الأشعري خلع علي ومعاوية، فقام عمرو بن العاص وقال: إن هذا قال ما سمعتم وخلع صاحبه، وأنا أخلع صاحبه كما خلعه وأثبت صاحبي معاوية. فقال له أبو موسى الأشعري: غدرت وفجرت، ودار عراك بينهم. بعد حادثة التحكيم عاد القتال من جديد، واستطاع معاوية أن يحقق بعض الانتصارات، وضم عمرو بن العاص مصر بالإضافة إلى الشام وقتل واليها محمد بن أبي بكر. وأخيرا قاتل علي الخوارج وهزمهم في معركة النهروان، حيث انسحبوا من جيشه، ثم قاموا يقطعون الطرق ويسألون الناس حول آرائهم في الخلفاء الأربعة، فيقتلون من يخالفهم في الرأي بشكل بشع. ورغم أن علي لم يقم بأي فتوحات طوال فترة حكمه، إلا أنها اتصفت بالكثير من المنجزات المدنية والحضارية، منها تنظيم الشرطة وإنشاء مراكز متخصصة لخدمة العامة كدار المظالم ومربد الطوال،
وبناء السجون، وكان يدير حكمه انطلاقا من دار الإمارة. كما ازدهرت الكوفة في عهده وبنيت بها مدارس الفقه والنحو. قد أمر علي بن أبي طالب أبا الأسود الدولي بتشكيل حروف القرآن لأول مرة، ويعتقد بعض الباحثين أنه أول من سك الدرهم الإسلامي الخالص، مخالفين بهذا المصادر التاريخية الأخرى التي تقول أن عبد الملك بن مروان هو أول من ضرب الدراهم الإسلامية الخالصة. في عهده أيضا نشط عبد الله بن سبأ وأتباعه الذين عرفوا بالسبائية، والتي يعتقد البعض أنهم أصل حركة التشييع، والبعض الآخر يقول أنهم أول من قام بتألية أئمة الشيعة، وآخرون يشككون في وجود السبائية من الأساس. كان علي يؤم المسلمين في صلاة الفجر في مسجد الكوفة، وفي أثناء الصلاة ضربه عبد الرحمن بن ملجم بسيف مسموم على رأسه، فقال علي جملته الشهيرة: فزت ورب الكعبة. وتقول بعض الروايات أن علي بن أبي طالب كان في الطريق إلى المسجد حين ضربه ابن ملجم، ثم حمل على الأكتاف إلى بيته وقال: أبصروا ضاربي، أطعموه من طعامي وأسقوه من شرابي، النفس بالنفس، إن هلكت فاقتلوه كما قتلني، وإن بقيت رأيت فيه رأيي. ونهى عن تكبيره بالأصفاد وتعذيبه، وجيء له بالأطباء الذين عجزوا عن معالجته، فلما علم علي أنه ميت قام بكتابة وصيته كما ورد في مقاتل الطالبيين. ظل السم يسري بجسده إلى أن توفي بعدها ب3 أيام.